تخيل معايا شخص فضل ملتزم 6 شهور كاملين، ملتزم بالدايت، ملتزم بالتمرين، بينزل على الميزان، وهو مقتنع إن ده الصح، لحد ما في يوم قرر يقارن صورة دلوقتي بصورة زمان، لقى إن شكله دلوقتي عضلاته أقل والدهون زي ما هي ممشيتش. النهارده هنعرف الفرق بين خسارة الدهون وخسارة الوزن. السلام عليكم يا صديقي، ازيك عامل ايه؟ الناس لما تيجي تخس تغلط غلطة من 3. الغلطة الأولانية ياخد سعراته بعشوائية، أو إنه ما يحسبهاش خالص، أو إنه يحسب السعرات بعجز كبير جدًا. في فيديو النهارده هاعلمك إزاي تحسب سعراتك صح وتنقص دهون من غير ما تخسر عضلات. عشان نخس القاعدة الذهبية اللي ما فيش أي مفر منها إنك لازم تعمل عجز السعرات عشان تخس. طيب عجز السعرات ده نعمله إزاي؟ في حاجة اسمها TDEE. TDEE ده اللي هو عدد السعرات اللي جسمك محتاجها عشان يتنفس ويعيش من غير ما يعمل أي مجهود. ولنفترض مثلًا إن الTDEE بتاعك ده طلع 2500 كالوري وأنت نقصت منهم 500، فجسمك هيعوّض الفرق ده بين المخزون اللي موجود جواه سواء عضلات أو دهون. طيب إزاي نخلّي السعرات ديّة تكون جاية من الدهون ما تكونش جاية من العضلات؟ ببساطة اللي بيخلّي ده يحصل إن إحنا عجز السعرات بتاعنا يكون محسوب بدقة وما يكونش كبير. بعض الأوقات لمّا تيجي تعمل diet بتلاقي نفسك بتاكل قليل جدًا، وفي نفس الوقت ما بتنزلش ولا جرام عن الميزان. ده سببه إن جسمك كل هدفه إن هو يعيش، وأنت دلوقتي معيشه في مجاعة. زي إنك مثلًا الTDEE بتاعك 2500 وأنت تيجي تأكّل جسمك 1200 كالوري أو 1300 كالوري. جسمك هنا مش بيبطّل حرق سعرات نهائي، هو بيعمل 3 حاجات. أول حاجة إن جسمك يقلل الBMR بتاعه لأقل حاجة يقدر عليها. الBMR ده اللي جسمك محتاجه عشان يشغّل وظايفك الداخلية، فوليكن مثلًا الBMR بتاعك كان 1500 كالوري، فهتلاقي جسمك بيبدأ يقلله 1400، 1300، 1200 لحد ما يلاشي عجز السعرات اللي أنت عملته. تاني حاجة هرمونات الجوع بتعلى جدًا، حتى لو أنت واكل كتير تلاقي نفسك لسه برضه جعان. تالت حاجة جسمك بيعملها إنه بيكسّر من العضلات عشان يستفيد منها كمصدر سريع للطاقة، والنتيجة إن جسمك بيبقى مليان مَيّة، ناقص عضل، وزنك بينزل، بس هييجي في فترة الBMR بتاعك هيقل لدرجة إنه يلاشي عجز السعرات اللي أنت عملته وتثبت على الميزان. طيب إزاي نحسب سعراتنا؟ هتلاقي في الdescription رابط الموقع نور الدين كوتشنج، هتدخل عليه تخش على حسبة السعرات، هتكتب وزنك وطولك وسنك ومعدل نشاطك والبيانات اللي هيطلبها منك. هتلاقي مكتوب تحت عدد السعرات اللي أنت محتاجها، هتلاقي مكتوب الTDEE وهتلاقي مكتوب الBMR بتاعك. اللي إحنا محتاجينه إن إحنا نبقى بين الTDEE والBMR، ما نبقاش أقل من الBMR. تعالوا نترجم الكلام ده لأرقام. تخيل معانا شخصين، الشخصين دول الTDEE بتاعهم 2500 والBMR بتاعهم هو مفرقش أي حاجة. الشخص الأولاني خد 1300 كالوري، يعني عامل عجز حوالي 1200 كالوري. الشخص الأولاني هتلاقيه خس معظم اللي خسه عضل وزاد مية، وبعد فترة معادش بينزل على الميزان وصحته بقت أسوأ. الشخص التاني عمل عجز 500 كالوري بس، يعني خد 2000 كالوري، هنلاقيه نزل في الميزان، نزل بطريقة صحية، نزل دهون بس، وفي نفس الوقت مخسرش أي عضل. الفكرة مش في السرعة، الفكرة إنك تلتزم لأطول فترة ممكنة بطريقة منتظمة وصحية. طيب عملنا عجز سعرات، هل ده كفاية عشان ما نخسش حاجة غير الدهون؟ لأ، عندنا 3 حاجات مهمين كمان. الحاجة الأولانية إنك تاخد بروتين كفاية لحاجتك، وده هنتكلم عنه بالتفصيل في فيديو جاي. تاني حاجة إنك تنام على الأقل 7 ساعات عشان هرمون الكورتيزول ما يعلاش وتهضم عضل وتزيد دهون. تالت حاجة إنك تلعب حديد مش بس تلعب كارديو. ليه؟ لأن جسمك بالنسبة له العضل ده حاجة مستهلكة مش حاجة منتجة، عكس الدهون اللي هي مش بتفرق معاه في أي حاجة خالص. فجسمك أول ما تحطه في عجز السعرات وتحسسه إنه في خطر
بيبدأ ياخد من الحاجة اللي هو شايفها مستهلكة بالنسبة له. فاحنا لما نلعب حديد ونلعب بشدة عالية فهنقول للجسم ان احنا محتاجين العضلات دي ما تشيلهاش، فبالتالي الجسم هيتنيه محافظ عليها ومش هيقلل منها اي حاجة. هيقابلنا بعد كده 3 خرافات الناس مصدقة بيها. اول حاجة ان الكارديو بيحرق اكتر من الحديد، ودي معلومة مش صح اطلاقا. هو الكارديو في وقتها هيحرق زيه زي الحديد تقريبا، بس الحديد على الفترة الطويلة هيحرق أكتر من الكارديو، لأن إحنا بنبني عضل. العضل ده نسيج مستهلك زي ما إحنا اتفقنا، فبيبدأ يستهلك طاقة زيادة إنه بيحرق دهون في نفس الوقت اللي أنت بتتمرن فيه. تاني حاجة الأكل بالليل بيتخن، دي معلومة غلط تماما. لو أنت بتاكل في نفس سعراتك بالليل أو الصبح مش هيفرق في أي حاجة إطلاقا. تالت حاجة إن العرق الكتير بيخسس، دي معلومة غلط تماما. العرق الكتير ما هو إلا إن جسمك بيبرد نفسه، مش دليل إنك بتخس ولا دليل لأي حاجة نهائي. الخلاصة الدايت القاسي هينزلك وزن وهينزلك عضلات وهيخليك تستهلك مجهود كبير قوي على الفاضي، لكن الطريقة المحسوبة هي اللي هتخليك تقل في وقت مثالي وفي نفس الوقت ما تخسرش أي عضل وتوصل وانت مرتاح من غير ما تحس بأي عقوبة.